ما تتصوريش يا لولو ببقى مبسوط قد ايه وانا معاكي. بتوحشيني قوي بتوحشيني، بس اعمل ايه؟ يا سلام، بوحشك؟ وهو لما بوحشك مش بشوفك ليه؟ ولا انا محطوطه كده على الرف؟ بقول لك ايه، انا النظام ده مش عاجبني. يا تيجي تتقدم لبابا يا خلاص نوقف الموضوع ده. نوقف ايه يا لولو؟ نوقف ايه؟ لا ما اقدرش، انا بحبك قوي يا لولو، ما اقدرش استغنى عنك، ما اقدرش استغنى عنك، ارجوكي ما تسيبنيش. وبعدين يعني ما هو انا بشوفك في، يعني كل ما بقدر اشوفك، يعني هعمل ايه؟ ايوه ليه بقى؟ ليه لما بتقدر تشوفني؟ هو ايه اللي بيخليك ما تقدرش تشوفني؟ تكونش خاطب وانا معرفش؟ عارف لو كنت خاطب ولا كنت بتضحك عليا انت مش هتعرف انا هعمل فيك ايه.